السلام عليكم اخواني اخواتي، لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال، تكونوا ان شاء الله بصحه جيده. اليوم ان شاء الله فغنشارك معكم واحد الكيك اللي كيجي زوين ولذيذ في نفس الوقت وساهل، يعني المكونات كلها بسيطه، فكنتمنى الاعجاب ديالكم. ولا عجبكم اخواني اخواتي فما تبخلوش عليا بالتعليقات ديالكم، كنتمنى لكم فرجه ممتعه. ودابا ان شاء الله غادي ندوزو المكونات الوصفه. اول حاجه عندي هنايا واحد تقريبا المهم واحد القياس ديال هاد النوع ديال الفاكهه هذا، المهم البطيخ او المهايه او السويره، يعني كل واحد كيفاش كيسميها. فهنا كناخذوا واحد القياس كنطحنوه مزيان، يعني كيتطحن مزيان ما يبقاش هكا مثلا فيه طريفات ولا شي حاجه. فالمهم خاصنا نحصلوا على كاس ديال العنبه يكون عامر من العصير ديالو، وتكون شي وحده اللي تكون حلوه، ما تكونش هكا يعني باسله اولا مسوسه، يعني حاولوا تذوقوه هو الاول. بالنسبه للمكونات هنا عندي 2 كيسان ديال الدقيق، عندي تقريبا نص كاس ديال السكر يعني ما عامرش، عندي كاس ديال العصير ديال الفاكهه، وعندي نص كاس ديال الزيت، وعندي 3 البيضات، وعندي كيس ديال الخميره وكيس ديال الفاني. هنا اول حاجه في اناء غادي ندير 3 البيضات، وغادي نضيف لهم واحد شويه ديال الملحه. هنا غادي نخدم هذاك البيض، وغادي نضيف هنا كيس ديال الفاني ديال 8 غرام يعني من سكر الفاني، وغادي نضيف هنا تقريبا نص كاس ديال، انا هنا شويه ناقص على نص كاس كما دائما تنقول لكم. المهم اللي بغى الحلاوه اكثر فيحاول يضيف اكثر. هنا كما كتشوفوا كنخدم هذاك البيض مع داك السكر مزيان، من بعد غنبدا نضيف لهم الزيت شويه بشويه. هنا بلا ما كنتوقفوا على التحراك، يعني كنبقاو هكا كنبقاو نخلطوا. وهنا غادي نضيفوا داك الكاس ديال العصير اللي غادي نضيفه. وهنا غادي نضيف الكاس الاول ديال الدقيق. فكنتمنى اخواني اخواتي ما تبخلوش عليا بالتعليقات ديالكم، كنتمنى لكم تدعموا القناه، واللي ما مشتركاش في القناه اشترك في القناه، وكنتمنى لكم تبعثوا لي بالتعليقات ديالكم الراك ديالكم. المهم كاين اللي ما مشتركاش عاود نقول لكم ثاني اشتركوا في القناه. هنايا كنخلطوا، من بعد غادي نضيفوا الكاس الثاني. من بعد هنا غادي نحاول اني غادي نجمع دوك الجناب باش نعاود نخلطهم هكا مزيان، باش ما تبقاش داك الدقيق يبقى هكا مكور لينا. بالنسبه لهاد الكيك هذا كيجي فيه واحد المذاق زوين، يعني واحد مغاير على لي كيك الاخرين، بالاخص الا طحتو فشي وحده اللي كتكون حلوه. هنا غادي نضيف كيس ديال الخميره، هذا فيه 15 غرام، واللي ما عندوش بحال هذا فيضيف يعني جوج الباكيات الاخرين ديال 8 غرام، هي 16 غرام. صافي انا غادي نعاود نخلط واحد شويه. هنا من بعد ما تنخلطو فتنديروا هاد الخليط هذا في المول. المهم بالنسبه للمول هذا فهو القطر ديالو 20 سنتيمتر 20 سنتيمتر، فانا ما تديروش يعني المول كيكون كبير ثاني بزاف. من فهاد الاثناء درت الفران كيسخن.
صافي هنا كما كتشوفوا من بعد ما طابت كانت على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا راني طالعه. انا راه باقا سخونه بزاف. صافي انا غادي نخليها حتى غادي تبرد. كان هذا هو الشكل ديالها من بعد ما طابت. وهنا غادي ندوزو للعصير ديال نفس الفاكهه، وهاد المره ماشي بالفاكهه بالضبط وانما بالزريعه ديالها. صراحه تيجي واحد العصير ما نقولش لكم عليه، كنتمنى انكم تجربوه. وين يعني الا كنتو كتاكلوه هادي، حيت كاين شي يعني اللي ما كيبغي اللي ما كيحملهاش، فمن الاحسن جمعوا هذيك الزريعه، يعني تيكونوا ديال جوجات ولا ثلاثه بالنسبه لي كانوا العدد يعني ديال الافراد شويه كثر في الدار. هنا غادي نضيف لها واحد كاس ديال الماء. وهنا بالنسبه اللي عنده العسل يزيد يدير لها العسل، حيت قاد ليا العسل فاضطريت ندير لها غير معلقه ديال السكر، فمعلقه غير متوسطه ما عمراش. وهنا بما ان راه هذيك راه كتكون حلوه، فغير واحد يعني باش يكون واحد القياس قليل ديال الحلاوه، ما يكونش فيه بزاف لان راه كتعطي الحلاوه ديالها. هنا كنطحنو، كنحاولوا ما امكن كنطحنوه مزيان يعني حتى كنحسوا به هكا تطحن. فزعما كنتمنى انكم تجربوه. هنا من بعد كنشدو كنصفيوه باش ما كيدوش لنا ديك يعني دوك الحبيبات ديال الزريعه. صافي وبني كما كتشوفوا العصير كينوعوا على هذا الشكل هذا. والحلوه من بعد هذا راه صافي يعني غربت على شويه ديال السكر كلاصي. وهنا غادي نقطع لكم واحد الطرف باش تشوفوه. كانت هذه هي الكيكه ديالنا، كتجي زوينه ولذيذه في نفس الوقت، يعني مع العصير ديال نفس الزريعه ديال نفس الفاكهه. وكانت هذه الحلوه، وكنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. وهنا كنبغي نشكر جميع الاخوان والاخوات اللي من المغرب وخارج المغرب. ومهم كنقول لكم اخواني اخواتي فما تنساونيش، وكنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله، ولا فيديو اخر يعني ان شاء الله.